عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حبوباتي. فيديو جديد مسلسل كوميدي حياتي، حلقة جديدة مليئة بالأحداث كيف ما كتلاحظوا معنا هنايا. نورهان كتبكي وكتغوت، مشى عند السيد الياس وقالت ليه ناري مشينا فيها، الا حصلونا ولا الا لقاو علينا شي حاجة راه صافي ديال الاخرى لينا. ومشات كتصوني على ميسون. هنا ميسون كانت كتقلب في جوجل باش انها تلقى كيفاش كتحلل الجثة، وربما زعما واش تحلات ولا شي حاجة، ويقول لها راه المحققين راه جاو هنا وكيفتشوا، وقالت لها دابا تحطي ليا دابا تكوني هنايا. وهنايا نورهان كتشير على الناس بالحجر، قالت لهم بعدوا منا، اش كتشوفوا، علاش كتعجبوا، دابا يبليكم الله. وهنا كيبانوا المحققين والشرطة كيفتشوا، ما خلاو حتى شي بلاصة ما فتشوها، كلشي فتشوه. وساكنه جات وهي تقول لي نورهان شوفي شوفي، قالت لها واش حيدتوا الجثة؟ قالت لها نورهان ما حيدنا والو. وهي تغوت ساكنة، قالت لها راه ما عرفتش شكون اللي حيدها. وهنايا ميسون جات وبدات كتغوت عليهم، قالت لهم شنو كديروا؟ قالت لهم بعدوا منا، شنو بغيتوا من عندنا، شوفتونا مع الناس ما كاين حتى شي حاجة اللي غتلقاو. وهنايا الكلاب بانوا ليهم باللي كاينه شي حاجة تما في البلاصة ديال الجثة ديال السيد يوسف، وهما بقاو كينبحوا. هو هنايا اسماعيل قال لهم جيبوا الجرافات انهم يقلبوا. نتمنى انكم تعجبكم الحلقة وتشتركوا عندي في القناة، وشكرا لكم بزاف. كتبان معنا دنيا، قالت لجوليا شوفي راه وجدت لك واحد الحفيله صغيرة باش نتعشاو في واحد المطعم الليلة. قالت لها حيت ما درتوش زعما ما درنا حتى شي حاجة لعيد ميلاد ديالك. وهي تقول لها وهما يقولوا لها ولادها عيد ميلاد سعيد، كلهم قالوها لها. وقال لها السيد محمد شكرا لدنيا حيت فكرتي زعما. قالت لها لا ماشي مشكل، هذا واجب زعما انني فكرت هذا. قالت لها جوليا راه زعما درتي خطوة زوينة. وهي تقول لها السيدة اديبه للسيد محمود، قالت ليه بقى زعما انت تفكر بحال هكا. المهم حشات ليها الهضرة زعما باش انه يتفكر الزوجة ديالو. وهي تقول لها دنيا لماماها سمحي لي ماما حيت انت ما غاديش قدي تمشي معنا. قالت لها الاهم ابنتي هو انني نشوفكم مجموعين وفرحانين، هذاك هو الربح عندي. وهي تشوف ميسون دخلت عليهم، وهي تقول لها دنيا باز، كنقولوا شكون غيعكل المزاج وشكون غيمرضنا، كتجي نتيا كنكونوا فرحانين كتدخلي علينا انت كتخسري لنا حياتنا. وهي تقول لها ميسون شوفي عمتي ما فياش نتناقش معاك انا راه عيانه. وهي يقول لها سيد محمود شنو كاين؟ قالت لها دنيا شنو مستلمه كدير كتهز الحجر. قالت لها ميسون بحال هكاك. قال لها بابا شنو كاين بنتي؟ قالت لها راه بابا كان البارح مريض سيد، المهم كان مريض بزاف وكان كيوجعو قلبه، وداتو بهار ويانيس للمستشفى. قال لها واش كاين شي حاجة باش نعاونو؟ قالت ليه لا. قالت لي غير بغيت نمشي نرتاح. قال لها اجي تفطري معنا؟ قالت لي لا ما بغيت والو، غنمشي نرتاح هذا هو الاهم عندي. ويمشي ونط السيد محمود قال لهم صافي انا غنمشي للعمل. وهي تقول ليه الام ديالو لا بغيت نهضر معاك محمود. قال لها هضري معايا. قالت ليه لا بغيت نهضر معاك في البيرو. هنا كتبان معنا السيد الياس ونجله ونورهان، وهي تقول لها نجله دابا انت شنو غديري في الجثة ديال السيد يوسف، شكون داها؟ حيت عاود لها السيد الياس. قالت لها شنو هادشي؟ وهي تغوت نورهان قالت لي الياس ما كتخباش فيك الهضرة، ما كتسدش فمك، انت ديما كتهضر ديما بلا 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 بلا، ما كتخليش زعما الهضرة تبقى في كرشك. وهي تنوض لها نجله قالت لها شكون انت بالسلامة باش تقولي هاد الهضرة، انت اللي دايرة هادشي كامل، هادشي كامل بسببك. وبدات كتغوت عليها. وهي تنوض لها نورهان قالت لها شوفي لاله، قالت لها الا كنت كدير هادشي كامل راه كنديرو على قبلك، النهار فاش غتخرج الحقيقة ولا فاش غيشدونا الشرطة راه انت اللي غتباني، وحتى انت غيقول لك الشرطة علاش سكتي وعلاش خبيتي هاد الخبر. وهي تقول لها نجله، قالت لها زعما نجله راه انايا هادشي كامل كنديرو على قبل خويا زعما وساكته. قالت لها دابا غير صبري، قالت لها نجله غير صبري دابا غتجيبك السمطه. وهي تمشي نورهان. وهنا كيبانوا معنا الشرطة صافي. قال لهم المحقق صافي يلاه نمشيو دابا غنفتشوا الدار كاملة. وقال الشرطة الاخرين يلاه زيدوا باش الا كنتو مواجدين زعما، يلاه صافي نبقى ما عندنا زعما حتى شي حاجة باش نتسناوها، يلاه نمشيو صافي. هما هنايا كيبانوا معنا غاديين باش يمشيو يشتفوا قلبوا الدار ديال نورهان، يشتفوها كاملة. المهم صافي هنايا كيبان معنا السيد محمود جالس مع الام ديالو، قالت لي شوف ولدي خصك ما بقاش تخلي جوليا بحال هكاك زعما، خليها تكون ترجع العلاقة ديالكم تكون زوينة، راه مسكينه عايشه هنايا، راه عايشه غير بحال عايشه في شي حبس، ما عندها لا ولد، ما عندها حتى شي حاجة. خصكم تعاودوا ترجعوا في العلاقة ديالكم وتحاولوا انه يكون عندكم شي ولد ولا شي بنيته ان شاء الله. وديك الساعة باش حتى هي تكون حاسه براسها بلي عندها شي حاجة باش تشغل، ماشي غير جالسة بوحدها ما عندها ما يدار، ما عندها حتى شي حاجة. قال لي راه كنا حاولنا ما كاين والو. قالت لي عاود حاول وربما، ولا قالت لها سيروا عند شي طبيب معروف، خرجوا الا ما لقيتوش الحل هنايا خرجوا لبرا قلبوا تما وربما تلقاو شي ولد ولا شي بنيته. وهو يقول لها صفا انا ما فياش اللي يهضر في هذا الموضوع، وهو يخرج وخلاها. هنا كيبان معنا يانيس وبها جايبين البنت الصغيرة عند الشرطة. قال لهم اودي راه، قال لهم المحقق راه ودي راه ما كاين عليهم زعما، ما عندناش عليها الهوية ديالها ولا شكون بنت شكون ولا شي حاجة، ما بايناش شكون. التليفون، قال لهم راه ودي خصها دابا حتى نديرو التحقيق مزيان، ولكن غتمشي زعما لعند الايتام، دار الايتام. بقات باها مسكينه مقلقة، وهي تنوض عندها قالت لها، قال لهم صافي واخا. وهنا قال لهم حقا، قال لي صافي واش نمشي معاها بعدا غير نعرفوا فين غتكون وفين غتجلس. قالت لهم وهنا قالت لهم البنت الصغيرة واش نمشي معكم للدار؟ قال لها، وهي باها بقات مقلقة وجاتها البكيه، وهو يقول لها يا نيس لا غنمشي واحد البلاصة فيها الدراري الصغار بزاف. قالت لهم صافي واخا. وهنايا كيبان معنا السيد الياس وجالس هو والاخت ديالو، هما كيسمعوا الصوت ديال الطوموبيلات ديال الشرطة جايين، وبدا كيعيط على نورهان ويتخرج. نورهان قالت لي شنو كاين؟ قال لها الشرطة، وهما يخرجوا، وهما تخرج لهم نورهان قالت لهم شنو هادشي، علاش كتقلبوا، اش كتقلبوا، شنو بغيتو عندنا؟ بدات كتغوت قالت لهم شنو بغيتو عندنا، شوهتونا مع الجيران، ما غتلقاو عندنا والو، كل مرة كتجيو كتشتفوا لينا الدار كتقلبوا. بدات كتغوت قالت لاسماعيل اشنو بغيتي من عندنا، خلينا عطينا 9، قلنا لك ما عندنا والو. هو جبت ليها الورقة ديال التفتيش، قال لهم هاك الورقة ديال التفتيش باللي راه جانا زعما اننا نفتشوا، ماشي غير جينا هكاك. ونورهان بقات غير مصدومة وخايفة، خايفة انهم زعما يلقاو شي حاجة. وما اسماعيل يقول لهم فتشوا الاولى الجرده ديال التحت، عاد لهنايا قال لهم تفرقوا، شي يفتش الدار شي يفتش الجرده ديال التحت وهادي. ونورهان بقات شاعله فيها العافية، وبقات تبع اسماعيل كتقول لها شنو غتلقى، ما غتلقى والو، سيروا بعدوا منا، سيروا عطونا 9، وراه ما تلقاو حتى شي حاجة. والكلاب بقاو كيقلبوا حتى هما. المهم نورهان وهنايا كيبانوا معنا كيقلبوا ديال بصح، فتشوا كاع داكشي اللي عندهم تما. نورهان بقات شاعله فيها العافية كتقول لي الياس ناري مشينا فيها، الا لقاو شي حاجة كتعلق بالسيد يوسف راه صافي راه مشينا فيها. قال لها تهدني، بقى كيهدني فيها، قال لها تهدني. نجلاء بقات غير كتشوف فيهم، ما كتهضر ما كتقول ما كدير حتى شي حاجة، بقات غير ساكته. وهنايا نورهان مسكينه بقات ماشي مسكينه، انا كتقول مسكينه، المهم بقات مخلوعه وخايفة لا انهم يتحصلوا ولا انهم يلقاو ولو حاجة بسيطة. وهي تمشي باش تصوني على ميسون. وهنا ميسون كتقلب في جوجل باش تقلب على كيفاش تحلل الجثة، في زعما كيفاش تحللت ديك الجثة. وهي تصوني عليها الام ديالها تقول لها شوفي دابا تكوني هنايا. قالت لها راه اسماعيل راه جاب الجرافات وجاب الكلاب وجاب داكشي كامل، وجاب واحد الجيش ديال الشرطة كيقلبوا في الجرده وكيقلبوا كيفتشوا باش يلقاو الجثة ديال السيد يوسف. دابا تحطي عليا. قالت لها الله يمك دابا تجي عندي. وهي كتسمع العمه ديالها وهي تقول لها شنو كيفاش شنو الشرطة شنو هذا شنو الكلاب. قالت لها بعدي مني. وهي زعما كتجري. وهنايا كيبانوا معنا الناس تجمعوا عليهم، كلشي كيشوف فيهم. وبقات نورها كتقول لهم شنو كتشوفوا فينا، شنو بغيتو عندنا، راه ربي غيبتليكم، شنو كتشوفوا. بقات كتحرق هي شعله فيها العافية، بقات كدور تما. وهنايا كيبانوا معنا كيفتشوا الدار كلها، فتشوها كيقلبوا البيت ديال الحطب حتى هي باش ربما يلقاو فيها شي حاجة، ولكن ما لقاو حتى شي حاجة تما. فتشوا كلشي تما، يعني الحطب تحت الناموسيات ديالهم، داك الحوايج ديالهم اللي مجموعين، الشوانط ديالهم، كلشي داكشي خواو ليهم، كلشي داكشي فتشوه. وكتبان معنا ايضا سكينة جاية كتجري كتقول نورهان شنو واقع، شنو واقع، علاش شنو الشرطة كيديروا هنايا، شنو هادشي كامل. وتقول ليها قالت لها نجله واش، قالت لها عفوا سكينة قالت لها واش حيدتوا الجثة ديال السيد يوسف؟ قالت لها نورهان لا راه ما حيدنا والو. قالت لها راه ما عرفتش شكون اللي حيدها. وهي تغوت سكينة قالت لها شنو هادشي. وهي تجي ميسون حتى هي بدات كتجري تقول لهم شنو هادشي، وكانت كتغوت ميسون. وهي تجرها الام ديالها قالت لها شوفي هادشي كامل بسببك، قالت لها بسببك هادشي كامل. قالت لها شوفي اسماعيل انت اللي جبتيه، انت اللي درتي لنا هادشي كامل، شوفي دابا باش تفكيها. قالت وهي تفعى قالت لها فكيها بسنك ولا زعما، قالت لها فكيها انت اللي غتفكيها. وهنايا جات ميسون مشات عند تحسين بدات كتغوت عليه، قالت لها واش كديروا هنا، مشى حتى عند زعما اسماعيل، وبدات كتغوت عليهم. والكلاب مشاو للبلاصه اللي كانت فيها الجثة ديال السيد يوسف وبقاو كينبحوا تما. وهو يقول لهم وهو يدفع اسماعيل ميسون، قال دفع لواحد الجهة، قال بقاو الكلاب غير كينبحوا، بينوا لهم باللي كاين الجثة تما ولا شي حاجة ديال المهم ديال شي واحد. وبقاو هنايا ميسون قالت زعما السكينة ناري لقاو شي حاجة. وهنايا تحسين قال اسماعيل وربما كاينه شي حاجة هنايا، ملي الكلاب كينبحوا على الطريقة يعني غتكون شي حاجة هنايا. وهو يقول لهم اسماعيل صافي جيبوا الجرافه باش نشوفوا واش كاينه شي حاجة تما. وهما يجيبوا الجرافه. بقات نورهان كتغوت قالت لهم علاش غتحفروا، ميسون بقات كتغوت قالت لهم علاش غتحفروا لينا هنايا، علاش غتخسروا لينا الجرده ديالنا. بقات كتغوت ميسون حتى هي بقات كتغوت وكتبكي كتقول اسماعيل شنو هادشي كدير، كيحفروا وخايفين يلقاو شي حاجة. كتقول لهم ميسون يا ربي ما يلقاو والو. وهنا العمه ديال ميسون جات وباش تعرف شنو كاين. وهنايا كتبان معنا الجرافه كيحفروا. وهنايا تحسين بان ليا هنايا طايح في دنيا، وهي الدنيا تسولها قالت لها شنو كاين، قال لها راه جينا باش نفتشو، قال لها رجعي انت اللور على السلامة ديالك لا توقع لك شي حاجة، وبان لي فيه انا وبات لي طايح نيت شي طيحه. المهم قال لها غير رجعي راه حنا كنقلبوا على الجدة ديال السيد يوسف. وهنايا دنيا مشات باش ترجع بحالاتها، وبقات كتشوف ميسون والحالة ديالهم. صافي مشات ركبات في الطوموبيل ديالها زعما، مشات. وهنايا ميسون كتقول الام ديالها ناري ماما الا لقاو شي حاجة غنمشيو فيها، قالت لها الام ديالها الا لقاو شي حاجة راه هنا فاش غيدفنونا هنا. وبقات ميسون كتغوت وكتبكي، قالت لهم بعدوا منا بعدوا منا شنو بغيتو منا، بدات كتغوت هنايا. صافي بداو كيحفروا ديال بصح، صافي يعني قربوا انهم يساليو الحفير، وبقات ميسون غير مصدومة كيتسناو يعني قلوبهم صافي غتسكت، بقاو غير كيتسناو في اي لحظة انه تبان لهم شي حاجة ولا شي وربما شي عظام ولا شي حاجة، يعني ربما يلقاو شي حاجة. وهنايا ميسون بقات كتبكي، قالت لها قالت لاسماعيل، قال لها اسماعيل هنا كيبان معنا. جا عنده تحسين هو يقول لهم صافي بركة حبسوا، قال لهم حبسوا جيبوا لي الفريق زعما انه يتجمع زعما عندي، كلهم يتجمعوا عندي ويتجمعوا عنده. قال لهم واش لقيت شي حاجة؟ قال لا ما لقينا والو. وهو يمشي عند ميسون قال لها زعما سمحي لنا وهذا، قالت ليه ميسون الا بغى يهضر معاها زعما باش يقول لها شي حاجة، قالت ليه ميسون بعد منا. وهي تنوض ليه نورهان بدات كتغوت عليه، قالت ليه بعد منا، عطينا اتساع، عطينا ميسون اتساع، عطينا عائلتنا اتساع، ما عمرك تحط رجلك عندنا مازال، سير الله يعاونك. قالت لها ما توصلنا حتى شي حاجة حيت ما لقاو حتى شي حاجة، يعني ما لقاو والو. وتما تحسين قال ليها بلي ناخذ شي عينه ديال التراب باش نديرو عليها التحليل، قال ليها لا ما بقيناش غناخذ والو. وهنا ميسون مشات كتعنق الام ديالها كتقول لها عافاك ماما تهدني ما تخافي من حتى شي حاجة.